روحي نسيم. Bon، راني فرحانة بزاف بزاف اليوم، اكيد التعب تاعي ما راحش باطل. Bon، médaille d'or، رقم جديد، رقم بارالمبي جديد. نشكر كل الشعب الجزائري، نشكر الجالية الجزائرية اللي موجودة هنا بباريس، اللي وقفت معنا وكانت سند لينا. نقول يعطيكم الصحه. نشكر كل اللي ساندوني، سواء رياضيين، سواء الاتحاديه، الوزاره، كل اللي وقفوا معنا، نقول لهم يعطيكم الصحه. 1 2 3، viva l'Algérie. Merci، merci beaucoup. نسيمه، كيفاش كانت المنافسة؟ اكيد منافسه ما كانتش سهله، كان عندي منافسين قويين. حاولت اني نسيطر على الاعصاب، حاولت اني نكون في المستوى، نكون en bonne technique، وكما كان الحال كنت en bonne technique ورقم جيد واني فرحانة به، ويعطيكم الصحه. 1 2 3، viva l'Algérie. واش يمثل لك هذا الرقم الجديد؟ اكيد فرحه كبيرة ليا، ما كنتش نتوقعه، يعني حاولت اني نحطمه، mais الحمد لله حطمت رقم جديد بارالمبي، ويعطيكم الصحة ودائما فرحانين، واستناونا ان شاء الله العشية برفع النشيد الوطني الجزائري في باريس. شكرا. ومازال نستناوك في رمي الجله، لا؟ ان شاء الله، ان شاء الله نحاول نكون في بوديوم ان شاء الله في رمي الجله. بالتوفيق ان شاء الله. روحي نسيم. Bon، راني فرحانة بزاف بزاف اليوم، اكيد التعب تاعي ما راحش باطل. Bon، médaille d'or، رقم جديد، رقم بارالمبي جديد. نشكر كل الشعب الجزائري، نشكر الجالية الجزائرية اللي موجودة هنا بباريس، اللي وقفت معنا وكانت سند لينا. نقول يعطيكم الصحه. نشكر كل اللي ساندوني، سواء رياضيين، سواء الاتحاديه، الوزاره، كل اللي وقفوا معنا، نقول لهم يعطيكم الصحه. 1 2 3، viva l'Algérie. Merci، merci beaucoup. نسيمه، كيفاش كانت المنافسة؟ اكيد منافسه ما كانتش سهله، كان عندي منافسين قويين. حاولت اني نسيطر على الاعصاب، حاولت اني نكون في المستوى، نكون en bonne technique، وكما كان الحال كنت en bonne technique ورقم جيد واني فرحانة به، ويعطيكم الصحه. 1 2 3، viva l'Algérie. واش يمثل لك هذا الرقم الجديد؟ اكيد فرحه كبيرة ليا، ما كنتش نتوقعه، يعني حاولت اني نحطمه، mais الحمد لله حطمت رقم جديد بارالمبي، ويعطيكم الصحة ودائما فرحانين، واستناونا ان شاء الله العشية برفع النشيد الوطني الجزائري في باريس. شكرا. ومازال نستناوك في رمي الجله، لا؟ ان شاء الله، ان شاء الله نحاول نكون في بوديوم ان شاء الله في رمي الجله. بالتوفيق ان شاء الله.